الإبداع حبابة، ألف مرحبتين حبابة، دوحة متناسقة وفريدة، للمواهب فاتحة بابا، فيها كم شعراها غنوا حيروا أفكار الكتابة، الكوميديان والممثل يمسحوا حزان الغلابة، المغني الصوت صادح من زفير شهق الربابة، دوحة الإبداع منانا في شهر رمضان وانا، دوحة الإبداع حبابة، ألف مرحبتين حبابة. مشاهدينا الاعزاء، طبتم وطاب مساكم عبر هذه الامسيه الجميلة، ونحن نتكل على مرافق الفرح في حضره الالق والتميز والجمال والاناقه والبساطه في حضره دوحتكم الوريفه. يسعدنا ويشرفنا اليوم ان نكون في حضره دوحة الابداع شعراء بلادي. مرحب سويا بالشاعر ابو بكر عثمان الشريف. مرحبا بك يا ابو بكر، واضافه حقيقية لدوحه الابداع. مرحب بكم ومرحب ببرنامجك أخ ماجد دوحة الإبداع. أتمنى نقدم للمشاهدين يعني ما ينال رضاهم. الله يديك العافية يا اخي، ونورنا والله. ورمضان كريم عليكم. الله اكرمك وتصبر على خير ان شاء الله يا اخي. الله يبارك فيك. مرحب سويا بمظهر عبد الماجد. مرحبا بك والله يا مظهر. حبابك أستاذ ماجد وحباب مشاهدي برنامج دوحة الإبداع، وتحية عبرك لكل الأهل بالجزيرة كرني، ونقول لهم رمضان كريم عليكم، الصوم وتفطر على خير. الله يديك العافية يا اخي، منورنا والله يا اخي. مرحب بعضو دوحة الابداع شاعر المخضرم حمزة سماني. مرحبا بك ود الباوقه. حبابك والله يا ماجد وحباب السادة المشاهدين، والتحية للسادة المشاهدين خارج وداخل الوطن الحبيب. لك التحية والله. بارك الله. طول ما رحبنا بك اخر زول نبدا بك انت يا حمزة. خير. أنا بتمنى أصبح غيمة للماشيين، وأصبح بهجة للناس حين مر باشين، داعي المولى ما سوي لي شي تنشين، ويكفيني الله شر الصاحب ووشين. أنا بتمنى للخير أبقى خير مثال، وأبقى ركيزة للخو كان أحس أبو مال، داعي المولى ما يحويني يوم لذآل، ويكفيني الله شر الصاحب البطال. أنا بتمنى أصبح بسمة في الصيف واردة، وأصبح بسمة ليه هم اللي بيحزن طاردة. أنا بتمنى نفسي تكون من الشر حاردة، ويكفيني الله شر صاحب النعم والباردة. أنا بتمنى أصبح للبجوع الذات، واصبح وجهة الضال وفرحة العاد. اثنين داعي ربي يكونوا مني بعاد، ناخر العشرة والصاحب اللي بيكون حساد. اي والله. أنا بتمنى أصبح نعمة للأخوان، وأبقى طبيب بيعالج وللوجع هوان. أنا بتمنى أصبح للعهود صوان، ويكفيني الله شر الصاحب الخوان، عشان ما تنخدع في الناس يخيب لك ظنك. اثنين فارق واجعلني من ناصحنك، دول بقفاك يكذب وبالقبيح يفنك، وصاحب همه كله يقولوا أحسن منك. يا سلام. عشان ما تبكي من جور الصداقة وهولة. نوعين أحذرن ناقصين عقول ورجولة، الكايف الصداقة وتلقى خاين وصولة، والصاحب اللي بيبخس كل حاجة تقولها. يا سلام. أصحاب المصالح رحمة لو يبتعدوا، في الأفعال بيرخوا وبلسان رعدوا. رفيقك ده تعرفه رفيق وحافظ الوعد، وأطلب منه طلبك، وشوف تصرفه بعد، وأطلب منه طلبك، وشوف تصرفه بعد. والله يا نعم الحكم والله. الله يكرمك. والله أنت رجعتنا لحاجات كثيرة يا أخي في الصداقات والخوة. أنا كان عندي محور داير أدخله لكن ما لقيت لي طريقة، لكن ما دام حمزة داني مدخل في الحكمة دي، نحن نتكلم عن مشاكل الأخوان ومشاكل الناس الكبار بسبب الأطفال. ما كتبت في حاجة زي دي يا حمزة؟ والله ما كتبت. ما كتبت في حاجة. رأيك شنو في المحور ده يا أستاذ أبو بكر؟ يا مصعب. هو محور. ها؟ تفضل عادي خذوا راحتكم. هو محور مهم. الناس دور الشاعر التوعية والإرشاد والتوجيه للناس، فدي رسالة تحتاج إنه الشعراء يعني توجهوا نحوها. أنا من زمان يعني كان عندي مرابيع كتبتها في الحاجة دي، لكن والله ما الذاكرة بس ما بقدر استرجعها. في علاقة الأخوان، العلاقة جفت بسبب أطفال. تلقى طفل عمره 3 سنة الشكل مع طفل ثاني، أخوان في البيت تلقاهم قاعدين لهم 18 سنة 17 سنة، ومشاكل الأطفال بتروح مع بعض. هي حقيقة يعني الأطفال دي يعني الأخوان قبل الزواج وقبل ما يكونوا الأسر تلقاهم مترابطين جدا جدا. أيوة. أول ما جابوا الأطفال يعني تبدأ الحكاية بتتغير، يعني لو ما بقت العلاقة دي بيناتهم متينة شديد ممكن تمشي لخصامات وكلام، خصامات وتبقى في جفا مسيطر، يعني الواحد يلقى أخوه واقع ما يرفعه حقيقة، يقفوا الغربة جنبك يبعدوا الأقرب. ودي قضية ان شاء الله نتناولها وان شاء الله نناقشها. طيب طالما مشيتوا في المجال ده انا داير امشي لكم، بقول لكم زايل الدنيا ما تسوي لا قعدة وقومه، ولا تهتم بيها وتنشغل بهمومها. المال والقروش لو كان كثير مردومة ما بتنجيك من حر الجحيم وسمومة. يا الله. أوصيك يا رفيق أحسن تبادر التوبة، وما تتغشى بسمحة وجمالة وتوبة. الساكن العمارة واللي عنده فد راكوبة لابد يوم يفوت ويندفن بطوبة. اي والله. التابع النفس لدرب الهلاك بتودي، والفاقد العقل لا بجيب ولا بيودي. الماكل الحرام دائما بيكون متعدي، معروف الحديد بيطول الزمن بيصدي. اي صدق والله. والله. الفاقد الجنى ما بيعرف الحنية، والساكن السطوح ما بتعجب القطية. العز في الغنى الباقي ما همية، لو داير السعادة احذر سواد النية. التارك الصلاة من الكريم ملعون، والقلب انوسخ ما بنظف الصابون. الكي في الرجل ما بعالج المجنون، وما كل المدردم دائما بكل يوم. اي والله. الولد النجيب فوق المكارم شبة، وما بيضرب سلاح لو بيطلق ما تعبى. الزارع القرب ما بيتقلب له مربى، ما في ايدك جناك لو بالحرام تربى. اي والله. العقل انصغر ما ظن يعرف العيب، وما كل الكبير بيسهر عليه الشيء. مالك زكو بالصدق المريض بيطيب، وما سمعنا الكفن قالوا لنا عنده جيب. اي والله. والله ما عندي جيب. المنة قنع ما تعبره وتبكيله، والراد ليه سواك اكفل دفاترك وزيله. لو طرت السماء او كنت تمساح نيله، الما في الرزق والله ما بيشيل. والله ما بشيل. دينك حله احذر من تقول بعدين، ونظمك ركزه اخذت الكلام الشين. إن زعلت ابوك سبيت كمان الدين، خسران يا بلي التاني بتقبل وين. الله يقول. وما كل القرع بنقول عليه متعلي، وما كل المسك طبشير يبقى معلي. طبعا الدنيا دائما للبشر بتألي، من وقع الغدر خليك راضي وسلم. الله ما قال. وما تتغشى ما دوام، أصل العافية العز والنسب ساحة الحساب ما كافية. يوم واقفين عراة ويدر رجولهم حافية سد بالساو، ساكن جبرة والله الصافي. اي والله. ومهما الدنيا تتمادى وتزيد لهيبك، أمسك في الصبر لابد تلقى نصيبك. الشال والعطور والساعة ديك في ايدك، عن ساحة الحساب والله ما بتفيدك. صلي على الرسول والزم دوام الطاعة، نفسك تكفى من كل الهموم ووجعها. ما تقول الشباب كله تعدي صياعة، إن ضاع الزمن ما بترجع عقارب الساعة، إن ضاع الزمن ما بترجع عقارب الساعة. ما والله لك بترجع والله التحية. عقارب الساعة. والله نعم. والله يا اخي قلت لي الساكن الصافية والساكن كلهم كل لون واحد يا اخي. نعم. يساووا الناس والله يا اخي. يساوي. حقيقة. لك التحية والله يا اخي. تحية لك انت ايضا. ابو بكر مرحبا بك والله من ثاني يا اخي. مرحبا بك. وطالما انه في دنيا رمضان آي. ببدا بمناجاة. بقول اصبح بالي في النعم اللي علي منهملة، وانا دون حيلة ما بقدر بقيت النملة. يا رب العباد يا رحمتك مكتملة، عبدك عجز عن شكرك قصر خملة. عفوك يا ربي ظالم نفسي عبدك أجحف، معلقة عندي آثام زي صنم فوق متحف. بغير بإني قصرت وهجرت المصحف، وطالبك يوم أقابلك لا أطاطي وأزحف. إلهي تبعت شيطاني وعبدت شهواتي، فقير وحقير خجلان من كشف عوراتي. جنوب البكسر ظهر الجبال عواتي، ما بصدني بقلبا سليما أنا آتي. يا سلام. رجاء ترحمني بفضلك جميع تغفرهن، وكل من ساهن الخوف والطمع يحفرهن. عيني الغازل الدماعة مو موفرهن، وكائن من يكون من رحمة ما بنفرهن. نفسي رمتني وإبليس في المهالك، رخيت زمامة يا مولاي كذلك. رجوتك ربي لا يكون غبري حالك، منايا الجنة ما يوقفني مالك. لا تفقهت لا عرفت المسالك، لسان في الفارغة ما حدث بمالك. مناي يشملني قولك بعد ذلك، لهم الأمن في الجنة وممالك. دريب الدنيا تعبان ليه سالك، مطول أمل إبليس المكالك. نفسي هواها أصبح لي مالك، لطفك ربي لا تكتبني هالك. نفسي هواها أصبح لي مالك، ولطفك ربي لا تكتبني هالك. مشاهدينا الأكارم نطلع فاصل ونجيكم راجعين. عزم من بعاد سيف الفرقة باكر، بدورك تبي جنبي، بدورك تبي جنبي، بدونك ماني قادر. معذب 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 من بعاد. وداري قلبي نادى. بعاد. بدي السبيبة قاعدة بتقتل لي أذانا، وفي الحرير قاعدة، في الحرير قاعدة، يا أخ عذاب كفان، معذب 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 من بعاد. معذب من بعاد، سيف البرق حاضر، بدورك تبي جنبي، ودايرك تبي جنبي، بدونك ماني قاعد، معذب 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 من بعاد. حتى الإبداع حبابة ألف مرحبتين حبابة، حتى الإبداع حبابة ألف مرحبتين حبابة. هذا الكريم عدنا وعاد الألق والتميز والجمال عبر دوحتنا الوريفة مع مجموعة من المبدعين. يا سلام يا أخي. لك التحية الله أبو بكر يا أخي، حياك الله. نعم الحكم والله، إن شاء الله شهر توبة وغفران يا أخي، ان شاء الله علينا جميعا يا رب. الله يديك العافية. نتمنى يتقبلوا منا. قبول حسن إن شاء الله يا أخي. امين يا رب. الله يديك العافية يا أخي. الله يبارك. حمزة حبابك الله الله. يجيناك من تاني. انا بمشي في درب الناس ذيل برضو بديكم الحكمة. الحكمة طيب. اسمع مني يا ضال الطريق الصايب، احذر من عذاب قبر انيس ودبايب، راجع نفسك اخوي اوعى تصبح عايب، الموت ما بعيد شوف كم دفنا حبايب، الحق لو على نفسك اخير لك قول واسمع، للي ببكيك ما المجمل قولوا، الناس ما بتريح في الصحابة بقولوا ما كعب اللي بيقول كعب اللي بيجيب لك قولوا، قولوا. والله تريس تمام لو جاك فيه بيقول ما تبر الفتن تسمع قوال الذول، انتقي في الحديث الراقي والمعقول، واختار في الرجال اللي بالحقق في الهول، هاي احترم الكبير تلقى الصغير يحترمك، وانتهز الشباب قبال يهشش عظمك، بادر بالجميل واختار وكرب نظمك وارضيهم ثلاثة الله والك وامك، يا سلام. اتواضع مع الناس ربي يرفع قدرك، وارضاه من دوام رزقك قسمتك وغدرك، ما تترجل يا زول مهما كان بقدرك، وانتظر الكريم ينمو ويفرهد شدرك، اسلك للسليم تصل المكان الدايرو، وخليك مستقيم حسنك تجيك بشايره، يا سلام. الجاك بفتن للحسن سوق وضايره، والناقص عقل بحكمه قود وسايره، الدنيا مقدود مي دايمه اوعد غرك، ادي الناس محاسنك وحسنن من شرك، وقال ازعدهم بيطيب كلامك وبرك، وازعل الراجل اليوم حوجتك بسرك، يا سلام. في الدنيا العبوس حبل العزايم شده، والصبر انكمل زيد فيه حباله ومده، فرق ديما بين هز الحديث من جده، والباب اللي بيجيب الريحة خير لك سده، الموج كان غدر ما بيعرف العوام عريان العرض، ما ظن بهمه ملام، شيال التقيل في الفارغة ما نظام، في الرخا والشدايد يود بيكون قدام، مفتوم اللبن ما بسكتوا اللولاي، واللي بيقول بيسوي حاشا مو سواي، جنيات الغراب ما بعلمها القوقاي، وجروح القلب ما بعالج الكواي، وجروح القلب ما بعالج الكواي. ابشر الله. لك التحية والله. يا الله. ذكرتني مربوعة لمرابع من عمنا طارق اللبيب، قال التوفيق مقسم والخلق وظروفه، والناس بمغادير الإله مكتوفة، الزول البعيد وظروفه ما معروفة، فتش له العذر واحكم على اللي بتشوفه. ما دام مالك العافية وكتار أعوانك، إت في الدنيا مبسوط وسعد عنوانك، غيرك مشتهي النعم الملت ديوانك، ما عنده اللي بقيك معاه زي اخوانك. اي والله. ابشر بالخير والله، ابشر بالعز والله. مصعب حبابك ودار امشي على الغزل المرة. بقول النجف المثل قمر العشية وشيها، النجف المثل قمر العشية وشيها، كيف انساها ما دام قلبي ميت فيها، مربوع غامة عندها شامة في خديها، ريدك في مولع نار من البيت فيها، البيشينة ما ذكروها قالوا عبوسة، سألك ربي من عين الخلق محروسة. الذكراها جواي ديما داقة جروسة، أطعم من كنانة وقطعة البسبوسة. كوني أسيبة تبقى للسماوات أقرب، أخلي هواها عارف طول حياتي بقرب. أقول لك حاجة صدقوا فيها ما تستغرب، بعدها عني أفضل منه لدغ العقرب. زولتي جميلة سمح الذوق وحالي كلامة، نظرة عينة تقتل مية حد سهامة. دامرة نص ومتبورة وقديمة حمامة، بيها بهاتي زي غيصة ابتليت بغرامة. زادت بكاي حرمت عيوني غميدة، دوام بهواها يا خلاي وقلبي بريدة. شبه السارحة بالوديان عيونه وجيدة، لو ما لقيتها أعرف إنه متأكد. شغلت فكري خلت عقلي دايما سارح، بريدة حقيقي مورد غش والله مصالح. راسية رزينة حاشاها الكلام الطالح، انبسغت تسكر يوم يا همي. قمر السبعتين باهي ومولع نوره، ريدته جوا في نص القلب محفور. أنا الخلاني أبكي وكل منايا أزوره، بنوت حوا ما بساوي جزء في طفوره. ليها فرشته درب الريدة فل وسهار، وقلبي بريدة في يوم لا ظلم لا جار. بعد ما سقيت من كاس الحنان انهار، بشكيك لله سوت لي جزا سمنار. هجرك لي معذب وديما زايدة وجاعي، غبيانا مودر بالعلي ما واعي. ربي اداك جمالا جملة ما قطاعي، كل ما تراك تنزل وتنسكب دمعي. حالي البيا كان شفتيه ما بيتوصف، حال الليه دقوا القيد وديما مكتف. الدكتور يوم شافني بكوا اتأسف، قال الريت هرت كبده وقلبه تمشى. يا ست الحسان أنا عندي زي كم مالك ديما لي زايد الوجع والهم. يا وجها مثل قمر السبوع التم، كثير عيني وراك باكيات دموع الدم. لا مسحت كريم لا خطته فرفوفة، بطن يديها أنعم من حرير الكوفة. بطن يديها أنعم من حرير الكوفة. الفاغ الجمال تاجوي قاصي غطوفة، منايا الله بس لو نظرة واحدة أشوف. سمحة وطيبة من كل المعايب، طاهرة فاهمة وراغية، لا متكبرة لا ساخرة. البيشوقة هلكت ليه قلوبنا وناخرة، عندها بسمة ليش شافة بتودي الآخرة. جمالك خجل القمراء حزنة غابت، وبلغياكي سلمت كل جروحي وطابت. الساكنة الفؤاد جوا الشرايين دابت زيها حوا، كذاب اللي بيقول لك جابت زيها حوا، كذاب اللي بيقول لك زيها حوا، كذاب اللي بيقول لك جابت. لك التحية والله يا تحية لك. مشاهدينا الأكارم نطلع محطة خارجية ونجيكم راجعين. مكنة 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 مكنة. أيوة ليك مشتاق ولهي باقي كتير، خضرتك سمحة في ضباب النيل، من عدل دارك كان أحلى عبيد، من عدل دارك كان أحلى عبيد، ورغبة أفكاري وضيع التعبير. يلا يا مكنة يا مكنة، يلا يا مكنة مكنة يا مكنة. يلا يا مكنة مكنة يا مكنة، يلا يا مكنة مكنة يا مكنة، يلا يا مكنة مكنة يا مكنة. الكريم عدنا وعاد الألق والتميز والجمال عبر دوحتنا الوريفة مع مجموعة من المبدعين. بكاي والله يا مرام. أبو بكر زول بكاي شديد يعني. والله نحن الغزل ده ما لنا فيه كتير، لكن بالجامد. بنجامل. جاملنا. لا لا، دار اديكم حاجة كده في الحنين. الحنين. يعني ايوه، في الحنين للبلد وعيشة الارياف. بعد استوطنا المدن يعني النفس بتلقى دايما بتتوق لها راحة. ايوه، بقول من ظهرية داورها البرق حينها، كس سحابة عريانة السما وزينها، لا من غابت الشم لنا ما بينها، دعاشة تركنا نتشاكل قلوب طينها، من جهة برخم خد عفرتك وتردم، وبرقك خل قلوبنا بعد سواد تتهندم، أيا رهدك دفس خيران وقيف وتهدم، ريد أولادنا طارف علا ريدك أقدم، يبقى نزلت فوق أهلي وجلست بلادنا، ولا هبشتي ظهرتنا وقديم تيلادنا، خريفا فيه فرحتنا ونعيمنا وزادنا، حبه علينا مقسوم زي مرات أولادنا، قصير قبليها حاكرها تقول محويت، عليل نسام عفن صارخة الكبريت، بعد ما قطت صبابيها وطلق له سقيت، نومي فقدت من صبري وجسارتي عريت، البرق اللي بسوق أشواقي ما هو الخلب، أدمى فؤادي لسام المواجع قلب، قلب العزم ما بطاوع عليه بيتغلب، بيميل من حيث ما شرع الهوى بيتطلب، الليل طوريتي كان ماضية وبتاكل الخوسة، وميدك قد حلب صاجة وبعجبك دوسة، المثل البلا والشجرة سهلة الدوسة، ما باقي لي غير في عاجلة أرجع أكوسة، تتمدن جسومنا قلوبنا دمها ريفي، وما بتوزن شواهق قشة منه صريفي، عزي وفخري ودماني وتمامة كيفي، مسرة غليدة من تعبي زرحته خريفي، وراقا بربح الدوف منه قلبي رهيف، ينسي محالي لكن من دواخل مصيف، أيا البلد المشيتك يوم نويها خفيف، ونايبي علالته كان وصلك بصل متقيف، برقك وكر عودك وحس سعيدته يكيف، ونسامك تراوته ما بيجيبها مكيف، أنا المفدور بناجي وكبدي كله مليف، وحاط اسم الله غيرك أصله ما في نضيف، وطاتك روية ودانية ديمة سماك، والقاسية اللي بتمرك شوقنا من حماك، قدر ما قلت من حرف بكايا عماك، بلقى من صبري كم مدماك، أنا يا زين نجحت وقلبي حابس شايته، وكل ما هفن السامن بنكس رايته، الزول مرق من دار عزازه وتايته، بلوك حسراته شانقه ويحقق غايته، يا الله فوق جمرا تهب الريح بنرقد نحنا، ندس وجعنا شان يا زين تشوفوا سامحنا، يمين بالله أول من تجيب لها محنة، بتبقوا فزعنا والخشم البصيح كان صحنا، يا سلام. بنادر الشوم هي لا زارك حبيب لا ضيف، لا ضل ضحى ولا لمت أهل لا كيف، مركب صبري يا زين داق تب، في القيف شايل هم ولادي وبكرة بيطلعوا كيف. ما تعودت أنسى الواجب عل أشغالي، همومة كتيرة تعباني ومستفة بالي، رغم الزحمة والضيق والشقى المتوالي باقي فؤادي في عهد ومكانكم خالي. وقدر ما قلت ألقى من الهموم دي بصارة، بلقى سنيني متعاقبة وتزيد في حسارة. أنا يا زين حروفهم ما بميل تكرار حرف الوحدة والحرف اللي وراه مرارة. دحين يا زين أخوي أدعولنا لا تنسونا، وكان نجعت قلوبنا مع الزمن رسونا، إن قصرنا فوق واجبا وجب حسونا من عرانا دولاب الزمن كسونا، إن قصرنا فوق واجبا وجب بالخير والله. حسونا من عرانا دولاب الزمن حسونا. حسونا من عرانا دولاب الزمن حسونا. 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 لك التحية والله يا حياك الله. بالخير والله يا دي في الحنين للبلد. حنين للبلد يا أخي. آي. والله كلنا نشتاق للبلد. الأرياف وتربية الأرياف. رغم الظروف سايقانا بعيد والله حقيقة، لكن دائما نلقى نفسنا في الأعياد وفي في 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 لما نمشي مناسبات ونمشي كده نشتاق اشتياق شديد انه نفرح انه ماشيين البلد. والله طبعا دي ما انت طبيعتك والبيئة اللي نشيت فيها، يعني بتلقى نفسك متحكمة في حياتك وفي يعني تكون في حياتك اليومية كل ما حاجة تذكرك لا انت بتلقى نفسك يعني الحنين بيسوقك لها. اي نحن هنا بنحيي ذول يا جماعة شاهدنا من الريف، تحية خاصة كل الاهل والاحباب بيتابعوا دوحتنا الوريف. والله انا سعيد بكم جدا يا حمزة وبكري ومطعم، ان شاء الله عندكم معانا يعني حلقة ثانية ان شاء الله. ان شاء الله. تحياكم عبر الدوحة الوريفه للاهل والمشاهد الكريم. انا من هنا بحيي اهلي واسرتي الكبيرة في الفاو، الوالد والوالدة والاخوان وكل جميع سكان الفاو، يعني القرية واحد، بخص بالتحية الناس القرية واحد بالضبط كده، وتحية لأخواني وتحية لكم انتم قبل كل حاجة. لك التحية الله. ولأخواني كلهم الشعراء وبصفة خاصة يعني الأخوان أحمد المرغمابي ومحمود صافي، وما دايرين نذكر أسماء كثيرة عشان ما نظلم لنا زول، لكن تحية لكم كلكم جميعا. ورمضان كريم عليكم، تصوموا وتفطروا على خير ان شاء الله. الله يديك العافية. الله ينورنا. والله عبد الماجد. التحية لك انت استاذ ماجد. الله يكرمك. تحية لكل الاهل بولاية نهر النيل محليه بربر، بصفة خاصة الاهل بالجزيره كرمي، على راسهم الوالد عبد الماجد يوسف والوالدة احسان حميده وكل الاهل. اقول لهم رمضان كريم عليكم، وتصوموا وتفطروا على خير. وكمان من عبركم وزف التحية العطرة لاخواني وزملائي بكلية الطب جامعه الشندي، بقول لهم رمضان كريم عليكم، وتصوموا وتفطروا على خير. الله يديك العافية، نورنا والله. حمزة بابك والله استاذ ماجد. الله يمرحب بك. التحية لك والتحيه للسادة المشاهدين، بقول لهم رمضان كريم والصوم وتفطر على خير ان شاء الله. والتحيه عبرك للاخوان الشعراء وكل من يعرف حمزة السماني والدلباوقه، والتحيه للاهل بالباوقه عموم، اهل الانقرياب خوالي، والتحيه لاهلنا في الزيداب اعمامنا ولاد السماني فردا فردا. لك التحية والله يا اخي. تحية لك. سعيد بكم جدا والله، نلتقي في حلقة قادمة ان شاء الله. المشاهد الكريم داخل وخارج الوطن الحبيب، انتهت حلقتنا اليوم، الى ان نلتقي في حلقة قادمة، كونوا في الموعد. الليل اللي ما وهم ريدك كاتم في الراي له عيوني تتكلم الليل السم. ايوه ليه. ليك أقول لك يا مغرور فراقك لي تقول ارحم، عشان البيا مو حاميك دموع زي بانت تتقسم. ايوه ليه. يرضيك هل يرضيك تعيش مرتاح وراك قلبي يدلم؟ وحات الخويا المريود وبي رب العباد بعلم. يا ولد. بشوف بشوفك من الغيا صاحي ونايم بلغاك بحلم، وخلى الماضي نساه اصلا كل حاجة قسم. لكني يوم الليل ريدك تاكم في الغاي، أشوف بشوفك في الغيا صاحي نايم بلغاك بحلم، وخلى الماضي ننساه اصلا كل حاجة قسم. اللي ما تفهم. لك يوم اللي ما تفهم، وريدك كاتم في وبيح عيوني يتعلم. حتى الإبداع حبابة ألف مرحبتين حبابة، دوحة متناسقة وفريدة للمواهب فاتحة بابا، فيها كم شعراها غنوا حيروا أفكار الكتابة، الكوميديان والممثل يمسحوا حزان الغلابة، المغني الصوت صادح من زفير شهق الربابة، دوحة.